السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي يا أحباب، أهلا ومرحبا بكم. أحمد صالح وبلقاء جديد وباستكمال مشوارنا الجميل في المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير برو. بلقاء اليوم رح أقدم لكم حزمة انتقالات الزون الخيالية والرائعة، وأساسا هذه الحزمة متنوعة وبتدعمك أيضا بأنك تختار على أي دقة فيديو أنت عم بتقوم بإنتاجه ضمن هذا البرنامج. حبا وفضلا من حضراتكم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على حكاية شغف اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك كل جديد. ويلا مباشرة حتى نبدأ بلقائنا الممتع لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية بلقائنا الجميل مع برنامج أدوبي بريمير. ومثل ما ذكرت اليوم حضرتكم حزمة انتقالات رهيبة بتحميل مباشر ومجاني بالكامل. طبعا هذه الحزمة من أجمل حزم الانتقالات والما بتحتاج منك ريندر كتير وتعامل كتير، فأنت رح تقوم بتحميل هذا الملف المضغوط اللي رح يكون رابطه موجود بوصف هذا الفيديو، ولما رح تفك الضغط رح ينشأ عندك هذا المجلد. لما رح نفوت عليه رح نشوف عندي بروجكت رح أقوم بتشغيله مباشرة، وأنا بكون مجهز مجهز عندي بروجكت اللي رح أشتغل عليه. فبيكون عندي فتح 2 بروجكت. البروجكت الأول هو الخاص بالفيديو اللي عمالي بقوم بإنتاجه، والبروجكت الآخر هو للانتقالات. رح أقوم بالدخول له، وعندي هذه الانتقالات بقوم بتشغيلها. خليني أنا أغير وضع التفاصيل عشان نفهم تماما هذول المجلدات عن إيش عم بيتكلموا. هو عم بيقول لك إذا حبيت تستخدم الانتقالات بدقة فيديو 1080 ب 1080 يعني أنت شغال على فيديو مربع، أو إذا حبيت يكون ب 1080 ب 1920 هو فيديو مستطيل. نحن اليوم رح نشتغل على دقة 1920 ب 1080، فرح نفتح هذا المجلد. رح نشوف إنه هو حاط لي انتقالات في مجلدات، وكل مجلد بيحتضن مجموعة تمام لهذا النوع. فلما رح نفوت إلى أحد هذه الأنواع رح نشوف إنه في عندي الانتقالات جاهزة حسب النوع اللي أنت رح تستخدمه. كل ما هو مطلوب منك الآن تقوم بإلغاء تفعيل هذا المفتاح لحتى النست ما ينزل عندك يا أو المجموعة ما تنزل عندك يا بنست كامل. أفترض إذا كان مفعل وجيت سحبت أنا أحد هذه الانتقالات فرح يكون عبارة عن نست كامل، ولو شغلتم رح لاحظ يكون في عندي مادة مفقودة أو عنصر مفقود، أو ربما يجيني الصورة أساسا من الماتريال الموجودة مع هذه الانتقالات وما بس بتحكم فيها بالضبط. أعطي ديليت وبرجع بلغي التفعيل وبرجع إلى نفس التأثير اللي أنا طبقت عليه، بنكر مع السحب لحتى يجيني بشكل مثل ما أنا شايفين جميل يمكن التعامل معه. بضع التأثير بمنتصف المشهد بالضبط اللي راح ننتقل عليه من مشهد إلى آخر يكون عندي بالمنتصف. والآن لاحظ لو شغلنا مباشرة
وبشكل جميل جدا تم تطبيق التأثير. رح ناخذ الزوم ورح ناخذ اللينس زوم وبسحب التأثير إلى منطقة تانية وليكن عندي بهذا الشكل. لاحظ هذا الخط لازم يكون في المنتصف تماما. هذه المادة الجي إضافية مع التأثير للمعاينات منشاهدها، فأقوم بإزالتها وأبقي فقط على هذه الليرات المطبقة للتأثير. ولو شغلنا الآن رح نشوف الانتقال الزوم بجماليته. بحاول قدر الإمكان أعطي أكثر من مثال بحيث يكون الأفكار كلها واضحة لحضراتكم. رح نختار مثال آخر وبجي بنقر مع السحب بضع بهذا المكان وبراعي موضوع من منتصف فقط لا غير. لما رح أشغل رح يكون الانتقال الضوئي بهذه الجمالية. كل ما هو مطلوب منك الآن أعمل ريندر لهذه الحتة البسيطة اللي يطبق فيها التأثير وما تستغرق جهد ووقت كبير بعمل الريندر على البروجكت اللي أنت شغال عليه. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع. فضلا وحبا من حضراتكم التفاعل لنقدم المزيد. كان معكم أحمد صالح من حكاية شغف. أترككم برعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.